السلام عليكم، ازيكم يا باشمهندسين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. طيب احنا هنكمل سكشن عادي. تمام. مش معنى ان وزير التعليم العالي قال ان مفيش امتحانات ان دكاتره كليه هندسه مش هتمتحنكم. تمام. ومش معنى ان احنا مش هنمتحن ان احنا ما نفهمش. تمام. فاحنا لازم نفهم عشان احنا كليه عمليه، عشان الحاجات كتير اللي احنا بناخدها كل سنه ممكن نحتاجها السنه اللي بعديها. تمام. فالكلام ده مهم وهيترتب على حاجات كتير، فلازم نبقى فاهمين. تمام. طيب ان شاء الله النهارده في السكشن هتكلم في الجزء الاول عن ال stage based representation، هتكلم عن ال canonical forms. تمام. والجزء الثاني هتكلم على ال design using frequency domain اللي هو البوت بلوت. تمام. طيب ففي الجزء الاولاني هنتكلم على ال controllable canonical form، على ال observable canonical form، على ال Jordan وال diagonal. تمام. دي كل واحده بنستخدمها ازاي تجيبها by inspection، الكلام ده كله. تمام. وبعد كده نخش على جزء البوت بلوت. تمام. طيب فهنتكلم كده، ندردش بسرعة كده شوية في الأول. تمام. احنا كان عندنا عالم الكونتينوس. عالم الكونتينوس كنا بنعمل موديلنج للسيستم، نجيب له ترانسفير فانكشن. هدف من كل ده أصلا إن احنا كنا نجيب كنترولر. تمام. الكنترولر ده هو يحقق لي ريسبونس معين، أظبط الأوفر شوت، أقلل السيتلينج تايم. تمام. طيب فاحنا كنا بناخد ايه في الترم الاول؟ خدنا الترم الاول ان انا ازاي اعمل ديزاين للكنترولر. تمام. عن طريق الروت لوكس. تمام. في كذا طريقه غير كده، ممكن تعمل بول بليسمنت يوزنج البولينوميالز. تمام. وفي كذا طريقه كمان. تمام. طيب بس احنا اللي خدناه ركزنا عليه كان ديزاين يوزنج الروت لوكس. تمام. طيب وبعد كده الدنيا اتطورت، بقى في مايكرو كنترولرز، فبقينا محتاجين ان احنا نروح لعالم الديسكريت، نمثل السيستم بديسكريت ترانسفير فانكشن، وبعد كده نعمل ديزاين لكنترولر. تمام. فكنت محتاج ان انا اعمل ديزاين لكنترولر. الكنترولر يبقى discrete controller C of Z. تمام. وخدنا ان احنا ممكن نعمل ديزاين للكنترولر ده using direct digital control، اعمله بالروت لوكس باي طريقه، بعمل ديزاين على discrete transfer function. تمام. طيب وعرفنا ان احنا ازاي نروح من ال continuous transfer function ل discrete transfer function عن طريق الترانسفورميشن بتاعت الزيرو اوردر هولد equivalent. تمام. اللي هي 1 نيجاتيف z باور نيجاتيف 1 في z ترانسفورم للابلاس انفرس للجي اوف اس اوفر اس. تمام. طيب وعرفنا ان احنا ممكن نروح من الكونتينوس كنترولر اللي احنا عملنا له ديزاين قبل كده للديسكريت كنترولر عن طريق الايميوليشن تكنيك. تمام. وعرفنا في الترم الاول ان انا ممكن اروح من الترانسفير فانكشن ابروتش للموديل كنترول ثيوري اللي هو الستيت سبيس. تمام. عن طريق في ترانسفورميشنز كتير، ان انا ممكن باي انسبكشن ابص على الترانسفير فانكشن اجيب كذا ستيت سبيس ريبريزنتيشن للسيستم. تمام. وكان ممكن اروح من الستيت سبيس للترانسفير فانكشن، ان انا عارف ان الترانسفير فانكشن بتساوي السي ماتريكس اس اي نيجاتيف اي والانفرس في البي ماتريكس بلس الدي. تمام. الكلام ده كله عايزين نعمله على ديسكريت. تمام. هي كل الحكايه ان احنا خدنا برضو احنا ازاي نعمل discretization، نحول continuous state space ل discrete state space. تمام. فكان ال first order differential equation اتحولت ل first order difference equation. كان عندنا relation ما بين x of k plus 1 بدل x dot. تمام. وعرفنا ازاي نجيب ال g matrix وال h matrix، وعرفنا ان ال output equation بما انها algebraic equation فال c وال d matrices هيفضلوا زي ما هم. انت كان عندك ال y of t equal c x of t plus du of t. كل ده كان function في التايم، فكانت algebraic equation ما فيش اي differentiation، ما فيش اي حاجه، فعشان كده ال C وال D matrices ما بيتغيروش. وعرفنا ازاي ان ال G matrix بتساوي exponential AT، وعرفنا ان ال H equal integration from 0 to T e power A lambda في ال BD lambda. تمام. طيب فاحنا برضو عايزين كل الحاجات اللي عملناها على continuous، عملنا ديزاين للكنترولر في continuous، في الكونتينوس عملنا ديزاين ل state feedback كان نيجاتيف k في الاكس، اليو كانت ايكوال نيجاتيف k في الاكس. عايزين نعمل كل ده في سكريبت.
فاحنا عرفنا ازاي نجيب الديسكريت ترانسفير فانكشن جي اوف زد، عرفنا ازاي نعمل discretization للستيت سبيس. تمام. فانت برضو الهدف برضو بتاعك في الديسكريت ستيت سبيس ان انت تعمل ديزاين لكنترولر يكوال نيجاتيف كي في الاكس. تمام. وهتلاقي ان انت عندك في تشابه كبير جدا ما بين الكونتينوس ستيت سبيس والديسكريت ستيت سبيس، سواء في الترانسفورميشن ماتريسيز، سواء في الكنترول كانونيكال فورمز، سواء في حاجات كتير. بس الاختلاف في الديفينيشن. يعني اكيد دكتور احمد نجار قال لكم ان الديفينيشن بتاع الكنترول كانونيكال فورم في الستيت في الكونتينوس ستيت سبيس كان عندك الريليشن ما بين الستيتس كانت عباره عن differentiation. تمام. لكن في الديسكريت ستيت سبيس الريليشن هتبقى عباره عن تايم شيفت. تمام. نتيجه اختلاف ان احنا كان عندك هنا الاكس دوت ايكوال اي اكس كانت عباره عن first order differential equation، هنا كانت هتبقى difference equation. تمام. فهو الاختلاف هيكون اختلاف في الستيت ديفينيشن، اختلاف في حاجات قليله قوي، لكن كل الحاجات اللي احنا استخدمناها يعني كنت عايز تحسب تعرف السيستم كنترولبل لا كنت بجيب الكنترولابيلتي ماتريكس ام، تشوف الديترماين بتاعها ما بيساويش الزيرو في السيستم كنترولبل. تمام. نفس الكلام هيتطبق في السكرين. تمام. في مسألة 7 مديك discrete transfer function بيقول لك find controllable canonical form. طيب انت المفروض تبقى عارف ايه، المفروض تعرف سواء الكنترول canonical form observable جوردن او diagonal forms. كل الكانونيكال فورمز دي تبقى عارف ازاي تجيبهم باي انسبكشن وازاي باي ديريفيشن، كمان ترسم البلوك دياجرام بتاعها. تمام. طيب في الكنترول canonical فورم كنا بنعمل ايه؟ كنا بنيجي على الترانسفير فانكشن اللي هي y of z over u of z. تمام. كنا بنضرب في q of z ونقسم على q of z. تمام. الq of z ده ايه؟ ده الستيتس بتاعتي. تمام. دي بولينوميال في الستيتس بتاعتي، وقال لك let ان ال y of z over q of z هي النوميريتور بتاع g of z. تمام. بحيث اضمن ان دايما ال y مضروبه في واحد. تمام. وقال لك ان q of z over u of z equal 1 over denominator، دايما ال u of z وال y يبقوا مضروبين في 1. تمام. طيب فدلوقتي انت كده عندك ان ال q of z over u of z بتساوي 1 over characteristic equation. تمام. طيب فانت هتضرب وسطين في طرفين تاخد z inverse تكتب لي difference equation. تمام. هيطلع لك ال difference equation بتساوي q of k plus 3 زائد الكلام ده كله equal u of k. تمام. طيب دلوقتي بقى هنيجي بقى نختار الستيتس بتاعتنا. تمام. فانت شوف في ال q في ال q polynomial ايه اقل variable في التايم اندكس. تمام. فاقل واحد فيهم هو ال q of k، ده انا هاخده x1 of k. تمام. واللي بعديه اللي اعلى منه هاخده x2 of k، واللي بعديه هاخده x3 of k. تمام. انا عارف ان السيستم ده third order فاقدر امثله ب 3 states. تمام. طيب وبعد كده اكتب لي بقى الايكويشنز بتاعت كل واحده فيهم. تمام. فانت دلوقتي عندك في صوره ايه؟ احنا عايزين نحط السيريز بيس في صوره ان x of k plus 1 equal coefficients مضروبه في ال x of k. تمام. زائد bu of k. فانا عايز اجيب ال x1 of k plus 1 اجيبها فانكشن في ايه؟ فانكشن في ال x1 و 2 و 3 of k في السامبل اللي قبليها. تمام. فانا عارف ان ال x1 of k plus 1 x1 of k بتساوي q of k. طب x1 of k plus 1 هتساوي q of k plus 1، ان انا عارف ان هي بتساوي ال x2 of k. وطبعا عرفت اجيبها فانكشن في السامبل اللي قبليها فانا كده هقف لحد هنا. طيب بالنسبه ل x2 of k plus 1 دي بتساوي ايه؟ بتساوي q of k plus 2، ان انا عارف ان هي بتساوي x3 of k. تمام. طيب يبقى كده ال x3 of k plus 1 انا عارف ان هي بتساوي q of k plus 3، اللي هي بتساوي لو انت كده بصيت على الايكويشن رقم 1 دي بتساوي ال u of k نيجاتيف الكلام ده كله، فاللي هي بتساوي نيجاتيف 6 x of k plus 1 of k نيجاتيف 11 x2 of k نيجاتيف 6 x3 of k plus u of k. تمام. طيب
لو انا عايز احط ده في صورة ماتريسيز، فانا هيبقى عندي x of k plus 1 ده فيكتور 3 by 1. تمام. في ال x1 of k plus 1 x2 of k plus 1 و x3 of k plus 1. تمام. طيب فانا دلوقتي عندي ايه؟ عندي ان ال x1 of k بتساوي x2. انا عندي هنا 0 1 0. تمام. ال x2 وهنا في 0 برضه. ال x2 of k بتساوي x3، فهي 0 0 1 0. متعتمدش على الانبوت. طيب ال x3 بتساوي negative 6 negative 11 negative 6 و u of k. تمام. الصورة دي احنا عارفينها، عارفين ان controllable canonical forms يبقى zeros identity zeros 1، والcoefficients دي هي coefficient بتاعت characteristic equation reverse sign و order. تمام. فانت هتعكس ترتيبهم وتعكس اشارتهم. تمام. طيب لو انت جيت بصيت بقى على الايكويشن التانية y of z over q of z، هي كانت النوميريتور فكانت بتساوي z plus 4. تمام. فانت دلوقتي كده عندك ال y of k اضرب بسطين في طرفين، خد z inverse بتساوي ايه؟ بتساوي q of k plus 1 plus 4 q of k. ان انا عارف ان هي بتساوي، تمام، يعني q of k دي هي x1 فهي 4 x1 of k، وال q of k plus 1 دي ال x2 of k. تمام. يبقى اذا y of k بتساوي، لو هنحطها في صورة ماتريسيز هتبقى عبارة عن 4 1 0. طبعا دي ماتريكس هتطلع بزيرو. تمام. دي ماتريكس انا متأكد انها تطلع بزيرو لان انا عارف ان ال relative degree بتاعت ال transfer function كانت عبارة عن 2، ففي time delay في السيستم، فدي ماتريكس لازم تطلع بزيرو. يعني دي ماتريكس لو طلعت فده معناه ان ال u of k بيأثر في ال y of k، فكده مفيش time delay. تمام. طيب فعشان كده متوقع ان دايما اول ما بصيت على transfer function ان دي ماتريكس بزيرو. تمام. طيب والكوفيشنتس بتاعت السي ماتريكس هي عباره عن ايه؟ الكوفيشنت بتاعت السي ماتريكس هي عباره عن الكوفيشنت بتاعت النوميريتور ان ريفرس اوردر. تمام. يبقى انت كده تعرف تجيب الجي ماتريكس والاتش ماتريكس والسي والدي باي انسبكشن. تمام. طيب تاخد بس بالك من حاجه، ان الكوفيشنت ده بيطلع واحد علشان احنا دايما بنحط الترانسفير فانكشن بتاعتنا، بنحط النوميريتور او الكاركترستيك ايكويشن بنحطها مونيك. يعني ايه مونيك بولينوميال؟ يعني الكوفيشنت بتاع الهايست اوردر او هايست باور يبقى 1. تمام. فانت لو حاطط دي ب 1 هيطلع لك دايما البي فيكتور عباره او الاتش فيكتور عباره عن زيروز 1. لو دي مش ب 1 هيطلع لك الكوفيشنت بتاعها مقسوم عليه. تمام. طيب فاحنا كده اول حاجه قلنا ازاي نجيبها باي انسبكشن، ازاي نجيبها باي ديريفيشن، ان انت بتكتب الايكويشن بتاعت الستيتس، الديفرنس ايكويشن بتاعت الستيتس، بتشوف اقل ستيتس في التايم اندكس هو ده الاكس 1، وبعد كده تزود الاكس 2 الاكس 3 اكس 4. تمام. طيب دلوقتي بقى احنا عايزين نتعلم ازاي نرسم البلاك دياجرام. تمام. فانت هتبص على الايكويشنز اللي كانت عندنا. الايكويشن اللي كانت عندنا اهم واحده اللي هي كانت q of k plus 3. كنا بنقول ان هي بتساوي u of k positive negative q of k plus 2 q of k plus 1 q of k plus 0. تمام. يعني احنا كنا محتاجين التايم ديلي او الليفت تايم شيفت بتاع ال q of k plus 3 محتاجه هضربه في كونستانس. تمام. فانا هستخدم تايم ديلي اوبريتور اللي هو z باور نيجاتيف 1. هستخدم 3 عشان اقدر اوصل من q of k plus 3 ل q of k. تمام. ودي انا متوقعها لان عارف ان السيستم اوردر 3، فانا هيبقى عندي 3 z اوبريتور. تمام. فده هيبقى عندي هنا q of k plus 2، ده هيبقى q of k plus 1، ده هنا هيبقى q of k. تمام. طيب عشان اكمل التايمنج دايجرام، احنا متفقين ان كانت q of k plus 3 بتساوي u of k نيجاتيف مجموعة حاجات. طيب الحاجات دي كانت عبارة عن q of k plus 2 مضروبة في 6، فهيبقى عندي هنا gain يساوي 6. تمام. طيب ال q of k plus 1 كان مضروبة في 11، وال q of k كان مضروبة في 6. تمام. طيب
فانا كده عرفت، طبقت اول ايكويشن جبت اللي هي q of k plus 3. طيب الاوتبوت ايكويشن كانت بتقول ايه؟ كانت بتقول عباره عن ال q of k مضروبه في 4 و q of k plus 1 مضروبه في 1. تمام. فده هو ازاي ترسم البلوك دياجرام بتاع الكنترول كانونيكال فورم. ان انت بتبص على الايكويشن بتاعت الستيت، تمام، تحققها فيها الانبوتس. محتاج ان انت تجيب الديليد فيرجن ده q of k plus 3، فمحتاج 3 z اوبريتور. تمام. ومحتاج سمر عشان تجمع الكلام ده كله على انبوتس. ده بالنسبه للايكويشن رقم 1، ودي ايكويشن رقم 2. تمام. طيب فالسؤال مهم قوي لازم نجاوب عليه هنا: ايه اهميه الكنترول كانونيكال فورم؟ ليه مهتم ان انا احط السيستم في الكنترول كانونيكال فورم؟ طيب انا بستخدم الريبريزنتيشن دي علشان احقق هدف معين. طيب الهدف من ان انا احط السيستم في الكنترول كانونيكال فورم ان انا اول حاجه اعرف ان السيستم كنترول ولا لا. تمام. لان لو عرفت احط السيستم في صوره الكنترول كانونيكال فورم، السيستم هو completely controllable. تمام. تاني حاجه عشان ممكن لما تشوف قدام شويه ان انا لو حاطط السيستم في الكنترول كانونيكال فورم اقدر اعمل ديزاين للكنترولر باي انسبكشن. هبص على السيستم اقدر اجيب قيمه الجين اللي تحقق لي الريكوايرد ريسبونس. تمام. فدي اهميه الكنترول كانونيكال فورم. تمام. طيب لو احنا بقى نفس السؤال عايزين نحله بس observable canonical form. تمام. هو نفس السؤال انا عايز احطه في صوره observable canonical form. قال لك بتعمل ايه؟ قال لك عادي جدا بتضرب وسطين في طرفين، خد z inverse هكتب لي difference equation. ده انا عملته. تمام. فبقى عندك y of k plus 3 plus 6y of k plus 2 plus 11y of k plus 1 plus 6y of k equal u of k plus 1 plus 4u of k. تمام. احنا بس كل اللي هنعمله ان احنا عايزين نعيد صياغه كتابه الديفرنس ايكويشن دي بحيث ان انا كل التايم اندكس احطه مع بعض. تمام. فانا هيبقى عندي هنا y of k plus 3 بتساوي، تمام، دي مش نيجاتيف. تمام. فعندي y of k plus 3 بتساوي negative 6y of k plus 2 negative 11y of k plus 1 y of k plus 1. تمام. negative 6y of k plus u of k plus 1 plus 4u of k. تمام. كل اللي هعمله ايه؟ كل اللي هعمله ان انا هاخد التو variables اللي ليهم نفس التايم اندكس واقل تايم اندكس واخدهم باشارتهم بكل حاجه. تمام. بس معلش ثواني. تمام. هاخدهم اشاره وهسميهم هم دولت ال x1 of k plus 1. تمام. هخليهم هم اول ستيت بالنسبه لي والتايم بتاعهم k plus 1. تمام. طيب وبعد كده هعمل تايم ديلي في كل الديفرنس ايكويشن دي، يعني اكني بضربها في z باور نيجاتيف 1 او بطرح بشيل كل k واحط مكانها k minus 1. تمام. فيبقى عندي y of k plus 2 بتساوي نيجاتيف 6 y of k plus 1 نيجاتيف 11 y of k plus u of k. تمام. هنا ده بيساوي ايه؟ زائد x1 of k. ان انا كان عندي هنا x1 of k plus 1 عملت تايم ديلي فبقت x1 of k. تمام. هعمل ايه دلوقتي؟ هاخد كل ده كل الستيتس دولت وهخليهم الستيت x2 of k plus 1. تمام. وبعد كده هعمل تايم ديلي تاني، هيبقى عندي y of k plus 1 بتساوي negative 6 y of k. تمام. plus x2 of k اللي هو الكلام ده كله. تمام. هاخد ده كله هسميه الستيت التالتة. تمام. فده هيبقى عندي x3 of k plus 1. تمام. طيب هعمل تايم ديلي كمان، هيبقى عندي y of k بتساوي x3 of k.
تمام. لازم اقف عند الاكس 3 اوف كي. تمام. لان انتوا عارفين ان السي فيكتور بتاع الكنترولبل كانونيكال فورم بيساوي 0 1. تمام. فهو بيساوي الواي اوف كي بيساوي اكس 3 اوف كي. تمام. فلازم اقف عند اكس 3 اوف كي. طيب لو انا بقى جيت اكتب الكلام ده كله من اول وجديد، بس عايز اكتب x1 of k plus 1 x2 of k plus 1 x3 of k plus 1 عشان احطهم في صورة steady space، بعد احطهم في صورة matrices. تمام. طيب لو تفتكروا ان كانت ال x1 of k plus 1 كانت اول حاجة عندنا كانت عبارة عن ايه؟ كانت عبارة عن negative 6 y of k plus 4 u of k. تمام. طيب احنا متفقين ان y of k هي x of 3. تمام. انا عايز اكتب الستيتس بدالة الستيتس في السامبل اللي قبليه. تمام. فده بيساوي ايه؟ بيساوي negative 6 x3 of k plus u of k. تمام. طيب بالنسبة بقى لل x2 of k كانت بتساوي ايه؟ تمام. هنكتبها على طول. كانت بتساوي x1 of k negative 11 x3 of k plus u of k. وال x3 of k plus 1 كانت بتساوي ال x2 of k negative 6 x3 of k. تمام. طيب لو انا عايز احط بقى في صورة status based representation، تمام، او صورة matrices، فكان عندك ايه؟ اكتب الايكويشنز معايا. ال x1 of k plus 1 بتساوي negative 6 x3 plus u of k. فهنا 1 plus 4 u of k. يبقى هنا عندك 4 وهنا negative 6 0 0. طيب second equation كان عندك x1 0 negative 11 و u of k. طيب x3 بتساوي x2 negative 6 x3 و0 متعملش على تمام. طيب ال y of k كانت عبارة عن ايه؟ كانت عبارة عن x3 كانت 0 0 1 وهنا 0. تمام. طيب شوية نوتس. أول حاجة دي ماتريكس ما بتختلفش في أي representation، دي ماتريكس واحدة في كل representation. لو طلعت معايا في representation controllable 0 فهتطلع في كل الباقي 0. تمام. فالدي ماتريكس دي ده تشيك عليك ان يعني دايما مش هتتغير. تمام. طيب تاني حاجة كان في نوت ما بين ال controllable وال observable ان ال G observable هي ال G controllable transpose. تمام. لو انت بصيت كانت التانية كانت عبارة عن zeros identity و coefficients. تمام. ده نفس الكلام. فانت في ال observable canonical form لو انت عايز تجيبها by inspection، تمام، ممكن تجيب ال controllable وبعد كده تجيب ال transpose بتاعها، او تحفظها على طول ان انت عارف ان هي عبارة عن zeros identity بعد كده ده ال coefficient بتاعت ال characteristic equation in reverse order and sign. تمام. و ال H هو عبارة عن ال coefficients بتاعت النوميريتور. تمام. in reverse order. تمام. طيب ولو انت بصيت هتلاقي ان ال H observable هي عبارة عن ال C controllable transpose وال C observable عبارة عن H controllable transpose. طيب فدي طريقة ان انت ممكن تقارن ما بين ال controllable و canonical، تجيب واحد فيهم تجيب التاني بسهولة. تمام. ممكن تجيب الاتنين بالانسبكشن عادي. بس في نوت أخيرة إن أنت الستيتس مختلفين. يعني مش معنى إن ال G observable تساوي G controllable transpose معناهم إن في relation ما بين الستيتس. لا، الستيتس مختلفين تماما. الستيتس definition مختلفين في الاتنين. تمام. وفي الحالتين انت سواء controllable أو canonical أنت متعرفش الستيتس بتطلع إيه. تمام. يعني أنت ممكن في controllable states تطلع هي الأوتبوت وتايم شيفت منها لو النوميريتور بتساوي 1. غير كده الستيتس ممكن تطلع أي حاجة. تمام. طيب لو انا بقى دلوقتي عايز ارسم التايم ده البلوك دياجرام بتاعها. تمام. فالبلوك دياجرام انا هرسم خطين بيض. تمام. واحد منهم هو ده اليو اوف كي والتاني ده الواي اوف كي. تمام. طيب فانا هبدا من بالاكس 1 x1 of k plus 1. لو تفتكروا x1 of k plus 1 كانت بتساوي ايه؟ كانت بتساوي مجموع
تمام. فكانت بتساوي 4 u of k نيجاتيف 6 y of k. تمام. طيب فده هو ال x1. انا جبت ال x1. تمام. كان تاني واحد عندنا كان عبارة عن ايه؟ كان عندي ال x2 of k plus 1. طيب x2 of k plus 1 ده كان بيساوي ايه؟ كان بيساوي مجموع 3 حاجات. تمام. حاجة تبع الانبوت، حاجة من الاوتبوت، و تمام. طيب فكان بيساوي مجموع 3 حاجات. ايه كان بيساوي ايه؟ كان بيساوي u of k، فهنا كان 1 نيجاتيف 11، فدي كده بوزيتيف وده نيجاتيف، نيجاتيف 11 y of k. تمام. بلس x1 of k. تمام. فانا كده عندي ال x1 of k plus 1، عشان اجيب منها ال x1 of k هدخلها على z نيجاتيف 1 تايم بلاي اوبريتور. تمام. طيب يبقى انا كده جبت ال x1 of k plus 1 وجبت ال x2 of k plus 1. طيب كده انا ناقص لي ايه؟ كده ناقص لي اجيب ال x3 of k. طيب ال x3 of k كانت بتساوي of k plus 1. كانت بتساوي ايه؟ كانت بتعتمد على حاصل مجموع حاجتين. كانت بتساوي ال x2 of k نيجاتيف 6 y of k. تمام. فانا عندي ده ال y of k، فانا اقدر اجيب اضربه في جين 6 وادخله على السمبل بالنيجاتيف. تمام. طيب فانا بس محتاج هنا، محتاج ايه؟ محتاج ال x2 of k، بس انا معايا x2 of k plus 1، فكل اللي اعمله ايه؟ هدخلها على تايم بلاي z نيجاتيف 1. تمام. طيب يبقى كده جبت ال x2 of k، جبت منها ال x3 of k plus 1. طيب انا عندي ال y of k نفسها كانت بتساوي ايه؟ ال y of k كانت بتساوي x3، فانا محتاج اجيب x3. انا محتاج اجيب هنا x3 of k، بس انا معايا x3 of k plus 1، فعادي جدا هدخلها على time delay z باور نيجاتيف 1. تمام. طيب يبقى ده هو ال x3 اللي انا عارف ان هو y of k. تمام. فهوصل ده بده. تمام. طيب فده ازاي ترسم البلوك دياجرام بتاع الاوبزرفر كانونيكال فورم. طيب الاوبزرفر كانونيكال فورم، لو انا بعمل ديزاين لاوبزرفر فانا ممكن اعمل ديزاين لاوبزرفر باي انسبكشن، ولو عرفت احط السيستم في صوره الobservable canonical form فانا كده عرفت ان السيستم هو completely observable. تمام. طيب نشوف اللي بعديها. طيب in problem 8c مديك discrete transfer function وبيقول لك هات لي السيستم، هات لي controllable canonical form والobservable canonical form والdiagonal form. تمام. طيب فاحنا هنجيب controllable canonical form by inspection. تمام. والdiagonal هنجيبه by derivation. طيب بس الفكرة في حاجة، الفكرة إن هو هنا مديك relative degree ما بين النوميريتور والدينومينيتور 0. تمام. يعني هو بيقول لك إن السيستم ده مفيهوش delay. فالفكرة إن إحنا كل الأناليسيس كنا عاملينها قبل كده كنا بنفترض إن الديلي في سيستم واحد أو أكتر. تمام. فأنت كل اللي هتعمله عشان نحقق الأناليسيس دي أنت لازم تخلي الريلاتيف ديجري اللي في البسط أقل من مقام واحد. تمام. يا إما مش هتعرف تجيبها باي انسبكشن ولازم تعملها باي ديريفيشن. تمام. فانت عشان تجيبها باي انسبكشن هتعمل لي لونج ديفيجن، تقسم ده على ده. تمام. فانا اللونج ديفيجن ممكن تجيبها بطريقه سهله جدا. انت هتقسم بس الكوفيشنت بتاع زد سكوير على زد سكوير 1 اوفر 1 ب1 بلس. تمام. هيبقى عندك الدينومينيتور زي ما هو زد سكوير بلس 4 زد بلس 3. تمام. طيب لو انا دلوقتي جمعت ده زائد ده هيبقى عندي فوق ايه في النوميريتور؟ هيبقى عندي زد سكوير اللي هي زد سكوير ده اللي انا عايزه. تمام. هيبقى عندي 4 زد، بس انا عايز ال 4 زد تبقى 6 زد فاجمع عليها 2 زد. تمام. هيبقى عندي 3 انا عايزها تبقى 8 فاجمع عليها 5. تمام. طيب دلوقتي اقدر احط السيستم ده بمجرد النظر احطه في كنترول كانونيكال فورم او observable كانونيكال فورم او اي فورم. تمام. ازاي؟ دلوقتي انا عندي جي ماتريكس فيه كنترول كانونيكال فورم كانت عباره عن ايه؟ كانت عباره عن 0 ايدنتيتي والاتش عباره عن 0 1. تمام. طيب بالنسبه لهنا كنا بنحط الكوفيشنت بتاعت الكاركترستيك ايكويشن ان ريفرس اوردر اند ساين. تمام. فانا هحط نيجاتيف 3 نيجاتيف 4. تمام. يبقى كده جبت الجي والاتش. طيب السي ماتريكس كانت عباره عن ايه؟ كانت عباره عن الكوفيشنت بتاعت النوميريتور
in reverse order. تمام، فانا هيبقى عندي 5 2. تمام. طيب بالنسبه للدي ماتريكس، دي ماتريكس كان عباره عن الفري تيرم اللي هي هنا بواحد. تمام، دي ماتريكس كان في كل الحاجات اللي احنا حلناها قبل كده كان دايما بيبقى بزيرو. تمام. طيب لو انا عايز اجيب بقى الاوبزرفر كانونيكال فورم سهل اجيبه من هنا. تمام، برضو بقى انسبكشن. تمام، انا عارف ان الجي هي جي ترانسبوز. تمام، والاتش هبدلها واخد الترانسبوز بتاعها، والسي هبدلها واخد الترانسبوز بتاعها. تمام، ودايما الدي ماتريكس هتطلع واحد في كل حاجه. طيب. هي كل الفكره بس في السؤال ده ان انا لو عايز اجيب الدياجونال فورم فاحنا هنحله باي ديريفيشن عشان احنا اول مره نحل دياجونال. طيب فاحنا دلوقتي السيستم عندنا y of z over u of z equal 1 plus تمام 2 z plus 5 over z plus 1 z plus 3. تمام، في الدياجونال فورم بنعمل ايه؟ بنعمل فاكتورايزيشن للكارتيسيك ايكويشن. تمام، بجيب البولز بتاعت السيستم. تمام، وبعد كده بعمل partial fraction. تمام، فانا هنا عملت partial fraction سميت ال1 ده سميته c نوت. تمام، وبعد كده c1 c2. تمام، وممكن اسمي ال1 ده اخليه p1 عشان صوره جنرال، وده second pole. تمام، فقبل بس ما نكمل نعمل بس ريفيجن بسرعه. انت لو عايز تحط السيستم في كنترول كانونيكال فورم كنت بتفرض الستيت ويبقى عندك y of z over q of z times q of z over y of z. دي هي الديفرنس الترانسفير فانكشن، وبعد كده بتضرب وسطين في طرفين كل واحد فيهم وتجيب الديفرنس ايكويشن. تمام، بالنسبه وبتستخدم اللي هي البارallel بروجرام. تمام، بالنسبه بقى للاوبزرفر كنا بنستخدم النستد بروجرامينج، وكنا بنضرب وسطين في طرفين على طول نجيب الانفرس زد ترانسفورم، جبنا الديفرنس ايكويشن ونكمل. تمام. طيب في الدياجونال فورم بنعمل ايه؟ بنيجي على الستاتستيك ايكويشن ونعمل فاكتورايزيشن، بعد كده نعمل بارشال فراكشن. تمام، فدي عشان تفتكر بس انت ازاي بتعمل ديريفيشن بتاع كل واحده فيهم. تمام، فانا جيت هنا عملت فاكتورايزيشن للمقام. عندي في بول عند النيجاتيف 1 وبول عند النيجاتيف 3. تمام، وبعد كده عملت هنا بارشال فراكشن. تمام، انت تعرف سهل تجيب الكوفيشنت سي نوت انت جبتها، سي 1 تقدر تجيبها، والسي 2 تقدر تجيبها على طول. تمام، كل الحكايه ايه؟ هضرب اليو في اليو اوف زد، فانا عندي الواي اوف زد بتساوي سي نوت يو اوف زد بلس سي 1 يو اوف زد اوفر زد بلس بي 1 بلس سي 2 يو اوف زد اوفر زد بلس بي 2. تمام. طيب في الصوره الدياجونال فورم كنا بنعمل ايه؟ في الدياجونال فورم كنا بناخد كل ده. تمام، اول بول نسميه x1 اوف زد، وتاني واحد كل ده هنسميه x2 اوف زد. تمام، فانت دلوقتي كده عندك هنا ال x1 اوف زد بتساوي ايه؟ بتساوي u of z over z plus p1. تمام، فانا لما هضرب وسطين في طرفين واخد z inverse فكده هيبقى عندي x1 of k plus 1 equal negative p1 x1 of k plus u of k. تمام، هيبقى عندي ال x2 of z بتساوي u of z over z plus p2. هيبقى عندي x2 of k plus 1 equal negative p2 x2 of k plus u of k. تمام، فدايما هتلاحظ هتلاقي ان دايما الستيت بتبقى مرتبطه بالستيت اللي قبليها عن طريق البول بتاعها، ودايما مرتبطه بالانبوت. تمام، ولو كنا كتبنا الواي اوف كي اللي هي الايكويشن دي فهتبقى بتساوي ايه؟ بتساوي c1 x1 of k plus c2 x2 of k plus c0 u of k. تمام، تيجي تحط ده في صورة state space representation في صورة matrices هيبقى عندك ايه؟ ان ال x1 احنا عبارة عن negative p1 في ال x1 plus u of k. طيب وال x2 كانت negative p2 تمام في ال x2 plus uk. تمام، وعندك ال y of k كانت بتساوي ايه؟ كانت بتساوي c1 x1 of k c2 x2 of k c0 u of k. تمام، السي نوت اللي هي دي ماتريكس اللي هي ب1 اللي هي واحد في كل الريبريزنتيشن. تمام، طيب يبقى كده احنا لو عايزين نجيب الدايجونال فورم باي انسبكشن هتيجي على الكاركترستيك ايكويشن تعمل فاكتورايزيشن تجيب البولز وتحط لي البولز على الدايجونال، والاوف دايجونال دايما بصفار. فانت كده عندك في الجي ماتريكس في الدايجونال فورم تبقى عباره عن دايجونال ماتريكس والدايجونال elements بتاعتها هي البولز بتاعت السيستم. تمام، يبقى دايما عندك ال H
فيكتور هو عباره عن ones. تمام. والسي فيكتور بيبقى عباره عن ايه؟ السي فيكتور هو عباره عن الكوفيشنتس اللي انت جبتها من البارشال فراكشن. تمام. والسي نود احنا قلنا اللي هو عباره عن الدايركت element او الدايركت ماتريكس، واللي هو هنا ده كان بيساوي 1. تمام. طيب فالدايجونال فورم ايه يعني بستفاد منها بايه؟ اول حاجه ان انا بقدر في الجي ماتريكس اشوف البولز على طول، فاقدر احكم على السيستم ستابيليتي. فانا عارف ان هنا السيستم انستيبل عشان عندي فيه بول اوتسايد اليونت سيركت. تمام. تاني يعني كده اول حاجه عرفت احكم على الاستابيليتي، حكمت على الترانزيت بتاع السيستم، اعرف على الترانزيت بتاع السيستم. تاني حاجه لو بصيت على الاتش فيكتور لقيته كله وانز كده، عرفت ان السيستم كنترولبل، ان انا كده عندي كل ستيت اقدر اتحكم فيها عن طريق الانبوت. تمام. لو بصيت هنا على السي فيكتور لقيت السي فيكتور كل الفاليوز فيه نون زيروز، فكده عرفت ان السيستم ده كومبليتلي اوبزرفبل، ان انا اقدر اشوف الاوتبوت، اقدر يعني من خلال الاوتبوت ميجرمنت اقدر استيميت او اوبزرفبل ستيت. تمام. فانا كده في الدياجونال فورم لو ده مفيش نون زيرو اليمنت في الاتش فيكتور كده عرفت ان السيستم كنترولبل، عرفت ان السيستم اوبزرفبل، عرفت ادرس الترانزيانت والسي ستيت الترانزيانت قصدي او الاستابيليتي بتاعت السيستم عن طريق البولز. تمام. وزي اي ريبريزنتيشن عرفت السيستم فيه ديلي او لا عن طريق الدي ماتريكس. تمام. طيب في problem 12 مديك two status based representation. تمام. وبيقول لك find the unknowns A B C D. طيب فدلوقتي انا عندي احنا متفقين ان السيستم دي unique transfer function، دي transfer function واحده بس ممكن امثله يعني ليه unlimited status based representation. تمام. فهو مديك two status based representation وبيقول لك find the coefficients او ال unknowns E وال B C D. تمام. طيب فانت لو بصيت على اول واحده، على اول representation. تمام. اول representation دي لو انت ركزت فيها هتلاقي ان هي عباره عن ايه؟ دي جوردن فورم. تمام. الجوردن فورم ان انت كان بيبقى عندك في repeated pools، لما كنت تيجي تعمل partial fraction يبقى عندك في نتيجه repetition في pool اعتمد او في state اعتمد على الstate اللي قبليها، عشان كده هنا ظهر لك ال1 اللي ما كانش بيظهر في صوره الدايجرام. تمام. طيب فكده دي اول representation هي الجوردن. طيب تاني representation لو بصيت عليها هي عبارة عن zeros identity zeros 1. تمام. وهنا اي حاجة يبقى دي على طول هي ايه؟ دي الobserver، ده الobserver canonical form. تمام. طيب فاحنا قلنا اول representation هي الجوردن فورم. طيب لو انا عايز اجيب الترانسفير فانكشن من الجوردن فورم باي inspection اجيبها ازاي؟ تمام. احنا عارفين ايه؟ عارفين ان في الجوردن فورم احنا عاملين partial fraction لبول ريبيتد، وانت عندك هنا البول ريبيتد 3 مرات، فهيبقى عندك 3 pools. هنا z negative e to the power 3 z negative e square z negative e to the power 1. تمام. طيب الكوفيشنتس بتاعت البسط، تمام، اللي هي C1 و C2 و C3 كانت دايما بتظهر مين؟ بتظهر معايا في الاوتبوت فيكتور. تمام. فكانت بتظهر انا عندي هنا وبتظهر معايا عندي بالترتيب. يعني انا عندي البول الريبيتد اكتر ده انا كنت باخده هو الفيرست ستيت، فهو ده الكوفيشنت بتاعته. تمام. الكوفيشنت بتاع تاني واحد هو ال4 وده 1. تمام. لو انا عايز اوحد الشكل بتاع ده هيبقى عندي ايه؟ هيبقى عندي z negative e to the power 3، هيبقى عندي هنا 2 مضروبة في 0 2 مضروبة في 1 أو مضروبة في z negative e to the power 0. تمام. plus 4 z negative e to the power 1 عشان أوحد مكان ضربت فوق وتحت في z negative e to the power 1 plus 1 z negative e to the power 2. تمام. طيب يبقى كده أنا عرفت أجيب الترانسفير فانكشن من أول representation by inspection. طيب تاني representation احنا قلنا اللي هي الobservable canonical form. الobservable canonical form كانت بتبقى في الصورة دي. طبعا احنا عارفين ان السيستم عبارة عن third order، فانا هيبقى عندي هنا z cube z square z
تمام. لو بصينا فوق الكوفيشنتس بتاعت النوميريتور كانت بتظهر لنا فين، بتاعت الدينومينيتور قصدي، كانت هي دي. تمام. وبتظهر بريفرس ساين اند اوردر. تمام. فانا يبقى عندي 1 نيجاتيف 3 3. تمام. اعكس ترتيبهم يبقى 3 نيجاتيف 3 1 واضربهم في نيجاتيف. هيبقى عندك ايه بلس 3 نيجاتيف 3. لا احنا قلنا نضرب في نيجاتيف، فيبقى عندك نيجاتيف 3 بلس 3 نيجاتيف 1. تمام. طيب يبقى ده كده جبنا الدينومينيتور. طيب النوميريتور كنا بنجيبه في 2، الدينومينيتور كان هو ده الكوفيشنتس بتاعت ال H فيكتور بس كانت in reverse order. تمام. فيبقى عندك فوق bz سكوير بلس cz بلس d. تمام. طيب يبقى انت كده عندك ترانسفير فانكشن. تمام. الاثنين نفس السيستم فالاثنين بيساووا بعض. تمام. هتقارن coefficients وتجيب الانونز، هتجيب ال E وال B وال C وال D. تمام. فانت هيطلع لك ان ال E بتساوي 1. تمام. وقارن بقى الباقي هتجيب ال B وال C وال D. تمام. تمام. فاحنا قلنا هنكمبير coefficients ليه؟ عشان احنا عارفين الترانسفير فانكشن اللي جبناها من الجوردن ريبريزنتيشن هي الترانسفير فانكشن اللي جبناها من الأوبزرفر كانونيكال فورم. تمام. لو احنا يعني دي نوت لو جات لك في أي حتة، يعني أكيد مش تيجي في الامتحان عشان مفيش امتحان أصلا. تمام. لو هو جاب لك الريبريزنتيشن دي x1 of k plus 1. تمام. وجاب لك إن هي دي نص. تمام. هتعمل إيه؟ تمام. لو انت جات لك كده او جات لك ريبريزنتيشن انت مش عارف هي جوردن، مش عارف ان هي observable، مش عارف تجيب الترانسفير فانكشن بتاعت السيستم. تمام. يعني مش عارف تجيبها باي انسبكشن، فهتروح للقانون. انت عارف ان الترانسفير فانكشن بتساوي c زد اي نيجاتيف a والانفرس في البي بلس الدي. تمام. فهتروح للقانون ده. تمام. فاحنا ليه ما رحناش للقانون ده؟ عشان احنا عارفين ان ازاي نجيب باي انسبكشن الجوردن كانونيكال فورم او الأوبزرفر كانونيكال فورم. تمام. فانت لو مش عارف هتعمل كده. طيب لو جات لك ان دي نص، فانت ممكن تجيبها باي انسبكشن عادي جدا، هي نفس الترانسفير فانكشن اللي احنا جبناها قبل كده اللي هي دي، هتضربها بس في نص. ليه؟ لان انا اعتبرت ممكن اخد النص ده اخده كومن فاكتور واخده مع الانبوت. تمام. فانا الانبوت فيكتور اتش او السي لو مضروبين في اي كونستانت ممكن تاخده عادي، وبعد ما تخلص خالص تجيب الترانسفير فانكشن تضربه بعديها فيها بعد كده. تمام. طيب يبقى ده كده الجزء الاولاني اتكلمنا فيه على ال representation of static space. تمام. discrete static space. الجزء التاني ان شاء الله هنتكلم على ال design using frequency domain.